I put a spell on you. دونك معها شفتك مرة. شكون اختار لك الأغنية هذوما في المشهد؟ أنا وواحد تعرفت عليه من هنا من تونس اسمه نضال أبو بكر. نشكره على الغانجمون اللي عملوا وخدمناها مع بعضنا فهمنا مع بعضنا زينا في الغنية وفي المشاب اللي مش نعمله مع بعضنا ونخدموه في الكلمات زادة متاع الغنية بالعربي مش نختاروها. علاش حبيت تختار غنية بالعربي؟ بالانجلية بالعربي اخترت باش نعملها باش نوري روحي نوري خدمتي وشنو نوصل نجم نعمل أنا بطبيعتي. حبيت توري تقول أني نغني تونسي ونغني عربي ونغني وشنو نجم نعمل معناتها شنو نجم نوصل نخدم و ترتاح أكثر كي تغني بالعربي ولا بالانجلية ولا لغة أخرى؟ صار بالانجلية أكثر بالانجلية. دوك النومبر دو فيو اللي عملتهم الأغنية التفاعل نتاع العباد راضي عليه حتى لتوا ولا لا حبيت يكون أكثر؟ هي لا بكل صراحة راضية العباد. أكثرية بوزيتيف مش نيجاتيف. فين تحب بعديك كلمة فين تشوف روحك باغ إكزومبل تشوف روحك تغني في الغناء عاملة ألبوم غربي كيما بريتني سبيرز ولا عشان بيونسي ولا معناتها تخمم في العالمية وفي الثنية هذيك وإلا تخمم تقول نحب نولي فنانة معروفة في تونس كما شيرين النجم مثلا اي سختوري تسكن في ايطاليا. انا كل صراحه معناتها انا بطبيعتي انا مولوده معناتها في ايطاليا اما منشيره مخممه معناتها اللي بلادي دي هي لولا كان ربي بقدره ربي معناتها وصلني لهنا في تونس. تونس هي لولا نخمم فيها ومن بعد نمشي في ايطاليا ومخممه باش نعمل بروجي موزيكال معناتها اللي فيه معناتها هو انا مغرومه بالجنر ريغيتون ومخممه نطلع ميوزيك وغناء اللي معناتها يزهي العباد ويكون ناشط وهيت دي تي اول حاجه اللي معناتها توصلني لبرشا عباد توصل تحبني زاد على صوتي خاطر صوتي ديجا معناتها متسانس بك الجنر هذاك ونحب نعمل خدمة معناتها اللي فيها غناء وانسترومون معناها عاتي في التونسي وفي الإيطالية معناها. تعرف شكون ذكرتني شوية أنت هكا في بدايتك وفي الانترفيو هذا في سيلينا غوميز شوية تعجبك سيلينا غوميز؟ اي على الاخر اكثر لعبه فوالا حسيت اللي هي ياسر سيلينا غوميز خاطر بديت صغيره كيفها ونتذكر سمعت اول انترفيو سيلينا غوميز سيتي سا معناتها الكلمتين اللي قالتهم هي توا ان شاء الله اشوفك خير من سيلينا غوميز وكيف سيلينا غوميز انا بدي نحبها انا بطبيعتي معناتها مع سيلينا غوميز نتذكر روحي وانا صغيره بكل عمري 14 سنه جربت غنيت معناتها غنيه نتاعها عملت فيديو بارتاجيته ونرى كيف معناتها كان في العباد معناتها ايزون بارتاجي الفيديو بارتاجيوها الكل اي تحكي لي عليهم شنو الاغنية أول اغنية غنيتها عجبتهم سيلينا غوميز My heart it's what it wants say The heart wants what it wants تتذكرها ولا بالضبط اللي ديجا قلت لي الاسم غلط وانا صغيرة معناتها اي وانا صغيرة اما الاغنية ما عنديش برشا قد عمرك ما غنيتهاش حتى كاملة حسيلو توا قد عمرك عمري 24 هني انا عمري 14 عندها 10 سنين معناتها لا اقل اقل خاطر سي ما شوسو بريفيري نتاع سيلينا غوميز دايوغ عندي في الكهرباء ديما غني انا انت انا ما ننصحكم حتى تعرف المحافظه على نسبه الاستماع في الغاديو بي باش سمعني حاجه لايف اي لا شو باش سمعني شو نسمع لكم كوفر نتاع هلسي هلسي فنانه طياره على الاخر اسمها سوري سوري يلا دايوغ ضربت الاغنيه عندها برشا ناس يحبوها الأغنية هذه في العالم الكل خلنا نسمعوها بصوتك أنت كريمة حسنية شكرا بيخلي I've missed your calls from mouth it seems Don't realize how mean I can be Cause I can sometimes treat the people That I love like a jewelry Cause I can change my mind each day I didn't mean to try you on But I still know your birthday In your mother's favorite song So I'm sorry to my unknown lover Sorry that I can't believe That anybody ever really starts to fall in love with me Sorry to my unknown lover Sorry I could be so blind Didn't mean
to leave you and all of the things that we have behind. I run away when things are good and never really understood the way you light your eyes on me in ways that no one ever could. And so it seems I broke your heart, my ignorance has struck again. I failed to see it from the start and tore you open till the end. And I'm sorry to my unknown lover, sorry that I can't believe that anybody ever really starts to fall in love with me. Sorry to my unknown lover, sorry I could be so blind, didn't mean to leave you and all of the things that we have behind. Someone will love you, someone will love you, someone will love you, but someone isn't me. Someone will love you, someone will love you, someone will love you, but someone isn't me. Bravo, bravo, bravo. برافو، ان شاء الله نشوفك نجمه كبيره ان شاء الله ان شاء الله في العالم الكل. جينا نحضر الكونسير هكا ونبدا نحبها، نحب نعمل معك تصوير هكا. انا بطبيعتي نحب زاد نقول لكم معناتها ابار سا، معناتها ابار الاغنيه هذيا، ابار صوتي شنيا الوالده بنتك امي معايا تبارك الله. تحيه للوالده بحذاها اللي شجع فيها دايما، نحييك هذاك شجع فيها. مازال دقيقتين قالت لي فما اغنيه تغني هنا ياسر مزيانه. شنو هي الاغنيه؟ بالايطاليان. شنو؟ تاع شكون؟ اغنيتي مازلت كي كتبتها معناتها على انستغرامو، خذيتها من عند اليوتيوب، من اليوتيوب معناها، وكتبت فوق منها لي بارو. انا بطبيعتي معناتها موزيسيان، معناتها تعزف؟ اي نعزف جيتار. ما عنديش برشا معناتها، مني بديت نتعلم فيها، مي بون معناتها ديجا في ثنيه معناتها صحيحه. بس سمعني شويه من غنيتك، مازلت عندنا كيلكو سكوند، مش كل. أبدأ لك من الوسط. من الوسط أي شوية. Te quiero, te quiero, te quiero, te quiero mi amor. Voglio ballare con te, habibi, tu le jour. Te quiero, te quiero, te quiero, te quiero mi amor. Voglio ballare con te, habibi, tu le jour. Hey. Bravo. برافو والله. نشوفها ناقصه كان باش نغني على الانسترومون دي طياره. ليه والله لا في طلعتها نشوف في مشروع نجمه عالميه تنجم تكون في العالم الكل لا وتنجح. وين نحيي فيك اسرارك في خطوب معناتها اللي شد صحيح، شد صحيح باش توصل. عمري ما سلمت. اي قولي شد صحيح بقدره ربي يوصل. نقول لك شد صحيح ان شاء الله. تو ميريت باش توصل دايوغ. محلى صوتك ونورتنا كريمه حسني. بون كوراج. بون كوراج وان شاء الله المره الجايه ترجع لي بالبوم كامل وعندك كونسير في تونس. علاش ليه؟ نورتنا. ميرسي بوكو. ميرسي بوكو. كانت هذه كريمه حسني شبت وسام مرمى بالفن هكا سمعتوا اول ما شاب ليها تلقاوها مع اليوتيوب تحطوا كريمه حسني. I put a spell on you. فوالا دونك هذا اول كفر. اول كفر اول كفر اي اول كفر. باهي كانت هذه باش نعمل حاجات اخرى زاده جديده. يعيشك كريمه نورتنا وان شاء الله ترجعنا برشا جديد. كانت هذه ترانكيلا لليوم. ميرسي توت ليكيب وصلنا فينالمون للويكاند. ميرسي يسرى. يسرى قلت سي راني 55 دقيقة بالضبط نضيع الكلام كل نظم معروف ومعمرة 55 سي كا ونخرج من الغد.